سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله هو الله الذي لا إله إلا الله هو الرحمن الرحيم سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم المجيد الباعث
الحميد. سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام. سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا